وسهلا بك عزيزي المشاهد، أرحب بك وبكل المشاهدين في كل مكان. سؤال حلقة اليوم يقول: هل حقا استطاعت عرافة عين دور استحضار روح صموئيل بعد موته عندما زارها شاول في صموئيل الأول 28؟ سؤال حلقة النهاردة سؤال مهم لأنه يتعلق بالاتصال بالأرواح الشريرة، أو يتعلق بالتواصل مع أرواح الموتى زي ما الناس بتقول. في ناس بتهتم قوي بالغيبيات، وفي ناس في دوائر فقيرة وغنية بتحاول تتواصل مع الأرواح الشريرة، وفي البعض حتى في أرقى الدوائر الاجتماعية بيبحث عن التواصل مع أرواح المنتقلين. هل هناك تواصل مع أرواح المنتقلين؟ هل يمكن أن إنسان يستحضر روح إنسان انتقل من العالم ويتواصل معه؟ طبعا ده بيزنس كبير جدا، في ناس بتعمله، لكن نقدر نرد على هذا الكلام ونوضح الحادثة التي حدثت في سفر صموئيل الأول أصحاح 28. في صموئيل الأول 28 في حادثة بيعتمد عليها البعض في هذه الممارسات، لكن احنا هنوضح المعنى المقصود منها الآن. يقول في صموئيل الأول 28 من عدد 5 ل 19، بيشرح لنا انه بعد موت صموئيل وكان الفلسطينيين قايمين بالحرب على شاول، على مملكة إسرائيل. شاول مش يعرف فكر الله ما كانش بيكلمه، الله رفضه. فلما لقى ان ربنا مش بيكلمه وعايز يعرف فكر ربنا، فلجأ الى عرافة، وده الحقيقة ضد كلمة الله. كلمة الله قايلة وهوضح دلوقتي: لا تبحث عن عرافة ولا تتبع عرافة ولا جان ولا تبعها ولا تدع الساحرة تعيش. يعني كلمة الله نهت تماما عن التعامل مع الأرواح الشريرة والجان والتبعة. يقول في عدد 7: فقال شاول لعبيده: فتشوا لي على امرأة صاحبة جان فأذهب إليها وأسألها. فقال له عبيده: وذا امرأة صاحبة جان في عين دور. فتنكر شاول ولبس ثيابا أخرى، وذهب هو ورجلان معه، وجاءوا إلى المرأة ليلا، وقال: اعرفي لي بالجان واصعدي لي من أقول لك. فقالت له المرأة: وذا أنت تعلم ما فعل شاول، كيف قطع أصحاب الجان والتوابع من الأرض، فلماذا تضع شركا لنفسي لتميتها؟ فحلف لها شاول بالرب قائلا: حي هو الرب، إنه لا يلحقك إثم في هذا الأمر. فقالت المرأة: من أصعد لك؟ فقال: اصعدي لي صموئيل. فلما رأت المرأة صموئيل صرخت بصوت عظيم، وكلمت المرأة شاول قائلة: لماذا خدعتني وأنت شاول؟ فقال لها الملك: لا تخافي، ماذا رأيت؟ فقالت المرأة لشاول: رأيت آلهة يصعدون من الأرض. فقال لها: ما هي صورته؟ فقالت: رجل شيخ صاعد وهو مغطى بجبة. فعلم شاول أنه صموئيل، فخر على وجهه إلى الأرض وسجد. خدوا بالكم من الكلام اللي جاي. لما بيقول صموئيل إيه؟ فقال صموئيل لشاول: لماذا أقلقتني بإصعادك إياي؟ فقال شاول: قد ضاق بي الأمر جدا، الفلسطينيون يحاربونني، والرب فرقني ولم يعد يجيبني لا بالأنبياء ولا بالأحلام، فدعوتك لكي تعلمني ماذا أصنع. فقال صموئيل: ولماذا تسألني؟ والرب قد فارقك وصار عدوك، وقد فعل الرب لنفسه كما تكلم عن يدي، وقد شق الرب المملكة من يدك وأعطاها لقريبك داود، لأنك لم تسمع لصوت الرب ولم تفعل حمو غضبه في عماليق. لذلك قد فعل الرب بك هذا الأمر اليوم، ويدفع الرب إسرائيل أيضا معك ليد الفلسطينيين، وغدا أنت وبنوك تكونون معي. إيه بقى الكلام ده؟ إن عرافة عين دور كانت تتواصل مع الأرواح الشريرة، وكانت تخدع من يأتي إليها أنها تخرج إليهم أرواح المنتقلين. ومعروف أنه الشيطان هو الكذاب وأبو كل كذاب، والأرواح الشريرة النجسة أيضا هي الكذب ذاته. فأي واحد يروح لأي عرافة يقول لها: أنا عايز روح جدي، روح عمي، روح أبي، روح أمي. الشيطان يتقمص هذه الأرواح ويأتي ويقول كلام الكذب. ودي عرافة شغالة ودي مهنتها. لكن ما حدث خارج سلطان هذه المرأة بسلطان إلهي، أن الرب سمح في سلطانه المطلق أن روح صموئيل تيجي علشان تكلم شاول. هل المرأة كان لها سلطان في استحضار روح صموئيل؟ أبدا، وإلا المرأة نفسها فزعت وجزعت. إيه اللي خلاها فزعت وجزعت لو هي كان عندها قدرة وتوقع على إخراج روح صموئيل؟ هي متعودة أنها تجيب أرواح شريرة شيطانية تتقمص أرواح البشر، لكنها جزعت وخافت لأنها اكتشفت أن صموئيل موجود حقيقة، شخص حقيقي، وصفته وعرفته. هل لها يد في هذا؟ أبدا. هل لها سلطان على استحضار الأرواح؟ أبدا. لكن بأمر إلهي، الله اللي هو خالق أرواح البشر هو الذي أمر روح صموئيل أن تأتي لتنبئ شاول بالنهاية الكئيبة الحتمية التي ستلحقه هو وأولاده وإسرائيل. نعرف منين الكلام ده؟ لأن هي أولا فزعت زي ما أنا قلت. الكلام اللي قاله صموئيل ما يقولوش الشيطان، ده بيتكلم عن حقائق. لما بيقول: ولماذا تسألني؟
والرب قد فارقك، قد فعل الرب لنفسه كما تكلم عن يدي. صموئيل قبل كده كان حذر شاول وقال له إن لم تسمع لصوت الرب هيشق عنك المملكة، وللأسف لم يسمع له. فصموئيل بيقول له الرب نفذ كلامه ووعيده اللي قاله عن يدي. لكن كلمة كمان توضح، بيقول له غدا أنت وبنوك تكونون معي. هل ده معناه يعني إن شاول وبنوه هيروحوا السماء عند صموئيل؟ لا، كلمة معي لأنه في عالم الروح. صموئيل في الوقت ده كان في عالم الروح، في عالم الأرواح. روح صموئيل ونفسه، جسده في التراب ونفسه وروحه في عالم الروح. فلما هيموت شاول وبنوه أرواحهم هتروح أيضا في عالم الروح. وعالم الروح ده دائرة واسعة تتسع للمؤمنين الأبرار والأشرار. نعرف كده من قصة الغني ولعازر. في دائرة الأرواح قدر يشوف الغني لعازر، فالأبرار والأشرار في دائرة اسمها دائرة الروح، لكن مكانين مختلفين. فلما يقولوا غدا أنت وبنوك تكونون معي، يعني هتكونوا أموات في قضاء من الرب، وأرواحكم هتروح إلى عالم الروح. هل الكتاب يشجع على التواصل مع الأرواح الشريرة والجان والتابعة والعرافة؟ أبدا. خروج 22:18 يقول إيه؟ لا تدع ساحرة تعيش. تثنية 18:10 و11 و12 يقول لا يوجد فيك من يجيز ابنه أو ابنته في النار، ولا من يعرفه عرافة، ولا عائف، ولا متفائل، ولا ساحر، ولا من يرقي رقية، ولا من يسأل جانا أو تبعة، ولا من يستشير موتى. كل ده مقفول عليه. لا تواصل مع الأرواح الشريرة، ولا يوجد ما يسمى باستحضار أرواح الموتى. حادثة صموئيل حادثة واحدة لم تتكرر تحت سلطان الله، مش بيد العرافة لكن بيد الله. والتقي بيك عزيزي المشاهد في حلقة جديدة قادمة، والرب معك.